مرحبا متابعيني، اليوم اجيتكم بفيديو جديد. الفيديو هو جولة بالماركت. اني راح اتسوق وانتم تحزرون شنو هي الطبخة اللي راح اسويها بالفيديو الجاي. خليكم وياي. هذا اول شي من مكونات الطبخة، وهذا ثاني شي من مكونات الطبخة، وهذا الشي الثالث من مكونات الطبخة، وهذا الشي الرابع من مكونات الطبخة، والجلاتين نقطة ضعفي. هسه جبت تقريبا هو آخر شي أخذته اللي هو السبيناغ ويا الآلة مالته اللي هي الكزبرة والحلبة والشبنت. طبعا لأنه ما لقيت fresh، لأنه مو موسمه، فلقيت هذا المجمد. وهسه اريدكم تحزرون، هي بعد اكو نوع من البقوليات وياه، واكو شغلات بعد ثانوية اللي هو البصل والثوم. وهسه اريد منكم تحزرون شنو الطبخة.